السلام عليكم البنات والولاد اللي كيشاهدوا القناة ديالي، كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن حال. اليوم بغيت نشارك معكم واحد التجربة اللي رائعة زوينة بزاف، وواحد الوصفة اللي رائعة وزوينه بزاف للناس اللي كيعانيوا من فقر الدم او نقص الحديد. راه هاد الوصفة راها زوينة بزاف، انا جربتها بنفسي ولقيت عليها واحد النتيجة زوينة، وحتى انا حبيت نشاركها معكم. وللعلم انايا شفتها عند واحد السيدة في الانترنت شكرات هاد الوصفة، وحتى انا مشيت درتها، ولكن راني درتها غير مرة واحدة، والله ما درتهاش بزاف المرات. انا كنعكز العكز، ولكن راها زوينة. الوصفة هي الطيحان. هذا راه الطيحان خديته من عند الجزار، اما ديال الغنمي او ديال البقري. وهذا الليمون، البرتقال. حنا اش كنديرو؟ حنا كنشدو البرتقال وكنعصروه، ماشي غير وحده، راه كنعصرو كمية كبيرة. المهم كنعصرو جهة شي كيلو ديال البرتقال ولا نص كيلو، وكناخدو الكاس ديال المولينيكس وكنقطعو فيه هاد الطيحان وكنديروه في داك العصير ديال البرتقال وكنطحنوه، ما كنزيدو معاه حتى شي حاجة، غير نطحنوا الطيحان في البرتقال، في العصير البرتقال. ما ديروش العصير البرتقال اللي كيتباع في البواطات، جيبوا الليمون يكون فريش وتعصروه وتطحنوا فيه هاد الطيحان، وتبقاو تشربوا هذيك الكمية كاملة، هذاك الغراف كامل ديال المونيكس خاصكم تشربوه في نهار واحد، ما تخليوش يبات. راه زوين، ما فيهش شي بنه خايبة. راه في الاول غادي يكون بحال شوية ديك البنه ديالو مختلفة، ولكن راه غادي تعجبكم، ملي غادي تذوقوا غتعجبكم. ولكن انا راه المرض راه كيشربكم اي حاجة صراحة، راه ماشي خايبة البنه ديالو، راه البنه ديالو زوينة والله. الا انا بعدا جاتني عادية، نشربوه كامل. انا شربته كامل هذاك الغراف، نكذب عليك كنشرب بالكاس بالكاس. راه زوين بزاف، كيعالج لينا نقص الحديد وفقر الدم. البنات اللي كيعانيو، الولاد اللي كيعانيو من فقر الدم ونقص الحديد، راه زوين لكم الطيحان. الطيحان سواء مشوي تشويه وتاكلوه غير بوحدو راه زوين، ولكن حنا زدنا معاه عصير برتقال باش داك الفيتامين سي كيساعدنا باش يعزز لينا هذاك الحديد، يعني باش نستافدوا من الحديد اللي كاين في هاد الطيحان. راه الطيحان زوين بزاف، جيبوا غير رابعه ديال الطيحان، ما تكتروش لان الطيحان غالي، غير ربيعة ديال الطيحان ونطحنوا فيه في العصير ديال البرتقال ونشربوا هذيك الكمية، راه زوين بزاف وان شاء الله غتلقاو عليها نتيجة زوينة. الناس اللي كيعانيو من فقر الدم وتساقط الشعر والسخفه و فقر الدم راه زوين بزاف. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. وكما قلت لكم انا شفت هذه الوصفة عند واحد البنت في الانترنت، ماشي ديالي هذه الوصفة. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتشتركوا مع الاهل والاصدقاء. هانتوما جربوا، ما غادي تخسروا حتى شي حاجة. انا كما قلت لكم راه درتو غير مرة واحدة، وما بقيتش درتو صراحة، راه خاصني نعاودو لانه راه زوين زوين بزاف. كتحيد لكم هذيك السخفه، كتحسوا بداك شوية، يعني ما كتعالجوا، يعني ما كتحسوا حتى الدم كيولي في اليدين ديالكم، كتحسوا بالفرق. راه زوين زوين بزاف. وكما قلت لكم جربوا غير كمية قليله، يعني 20 درهم ولا 25 درهم عند الجزار، ويولي يحيد لكم هذيك القشرة اللي كتكون في الطيحان، كتكون فيه واحد القشرة يحيدها لكم، وغتجيبوه وتقطعوه وتلوحوه في مولينكس وتكبوا عليه العصير البرتقال وراه طحنوه مزيان، وغتبداو تشربوا وغتلقاو ان شاء الله واحد النتيجة زوينة. راه الطيحان فعال جدا للناس اللي عندهم فقر الدم ونقص الحديد، لانه غني فيه الحديد، هو والكبده راه غنيين بالحديد. كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، اشتركوا مع الاهل والاصدقاء باش تعملوا فائدة على الجميع ان شاء الله. والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.